Salam alaikum. Bonjour chers élèves. Notre leçon aujourd'hui, c'est les lentilles minces pour le niveau de deuxième année, parcours international collégial de la matière sciences physique ou bien physique et chimie. D'abord, on va commencer par cette image avec ces questions. La première question, c'est qu'est-ce que ça veut dire une lentille? Deuxième question, quel est le rôle des lentilles dans ces appareils? Donc première question, qu'est-ce que ça veut dire une lentille؟ يعني شنو المقصود بلونتي عدسة؟ شنو هي عدسة؟ ça veut dire une lentille؟ مناش كتكون هاد العدسة؟ لي كونستيتيون ديالها؟ شنو هي لا ديفينيسيون ديالها؟ Deuxième question, on va répondre quel est le rôle des lentilles dans ces appareils؟ شنو هو الدور ديال العدسات في هاد الأجهزة هادو؟ Comme vous voyez, première photo c'est télescope, deuxième photo c'est les lunettes médicales, troisième photo c'est caméra. Donc عندنا تلسكوب جهاز تلسكوب وعندنا نظارة طبية وعندنا جهاز كاميرا على التصوير. Donc premièrement, on va commencer par la définition d'une lentille. Qu'est-ce que ça veut dire une lentille? Pardon? Donc on va commencer par la définition. Une lentille, c'est un milieu transparent en verre ou bien en plastique. Donc la lentille, c'est un milieu transparent. يعني صدرات تكون milieu transparent. احنا عارفين بلي عندنا دي ميليو ترونسبارون عندنا ترانسليسيد وعندنا اوباك دونك لا لونتي ستكون ضروري ميليو ترونسبارون يعني وسط شفاف en verre ou bien en plastique limité par deux surfaces dont une au moins sphérique يعني محدودة بجوج الأوجه على الأقل واحد من دوك الأوجه خص يكون دائري سفيريك يعني دائري مزيان دابا غنمشيو لا كلاسيفيكاسيون دي لونتي يعني التصنيف ديال العدسات. On va commencer premièrement par la classification géométrique يعني تصنيف من ناحية الشكل. دونك كيما كتشوفوا عندنا هنايا عندنا جوج الانواع ديال العدسات. دونك عندنا اللي كيكون عندهم لي بورد مانس وعندنا اللي عندهم لي بورد ايبي يعني اللي عندهم حافة رقيقة بورد مانس واللي عندهم حافة سميكة. يعني نجي نشوفوا مثلا الصور الاولين هذه مثلا هذا النوع ديال العدسة هادو كلهم صور عرضية. دونك هذه مثلا كيما كتشوفوا هي في الحواف ديالها رقيقة وحتى هذه بالحافة ديالها رقيقة وحتى هذه عندها الحافة رقيقة طيب كلهم هادو عندهم دي بورد مانس. بار كونتر لو سونتر تيكون سميك هذا هو لو سونتر ديالها المركز ديالها تيكون سميك ايبي دونك سميك. دونك الا جينا نديرو واحد لا كومباريزون ما بين لي بورد ولو سونتر كنقول بلي لي بورد مانس لو سونتر ايبي. هذه فقط من ناحية الشكل يعني لا كلاسيفيكاسيون جيومتري. إلا جينا النوع الثاني كنلقاو بلي لي بورد كيفاش دايرين ايبي يعني سميكين ولكن لو سونتر كيفاش داير مانس رقيق. طيب بيان دونك نجيو نقراو سولون لوغ بورد يعني نقدر نصنفوهم على حسب الحواف ديالهم. On peut trouver deux types de lentilles, le lentille à bord mince et les lentilles à bord épais. دونك هادو هما اللي عندنا لي بورد مانس وهادو هما اللي عندهم لي بورد épais. دونك هذه هي لا كلاسيفيكاسيون جيومتريك يعني بحال هكا يمكن ليا نصنف لي لونتي سولون لا جيومتريك. دونك on dit que عندنا لي لونتي ا بورد مانس وعندنا لي لونتي ا بورد ايبي. Très bien. دابا غنجيو l'axe optique. L'axe optique principal de la lentille est son axe de symétrie qui passe son centre est perpendiculaire à ses surfaces. Le centre de la lentille s'appelle centre optique. يعني مثلا عندي هذه لا لونتي هذا الخط اللي كيدوز منها تيكون غير تخيلي يعني العدسه ما كيكونش خط يدوز منها كنتخيلوه يعني واحد المستقيم دايز من الوسط ديالها كيتسمى لاكس اوبتيك كيدوز من واحد النقطه في الوسط ديال العدسه. هاد النقطه هادي كتسمى سونتر اوبتيك. هاد النقطه هي سونتر اوبتيك. ها هي يعني اي عدسه عندها سونتر اوبتيك هو داك النقطه اللي كتكون في الوسط وعندنا واحد لاكس تيكون بيربونديكولير سور لا سيرفاس يعني عمودي على الوجه ديالها كيتسمى لاكس اوبتيك. طيب بيان دابا غنمشيو لوطخ كلاسيفيكاسيون. دونك لا كلاسيفيكاسيون دي لونتي هذه لا كلاسيفيكاسيون فيزيك يعني ديالها. دونك premièrement on va faire une expérience. Donc projetant un faisceau parallèle sur des lentilles à bord mince d'autres à bord épais. Pardon. دونك هنايا كنجيو مثلا نديرو لا بروجيكسيون ديال واحد فيسو باراليل. هادي هي لا لونتي ديالنا. دونك هادي هي لا لونتي هادي كيفاش دايرين لي بورد ديالها ماس وهادي عندها لي بورد ايبي. نتمنى انها تكون كتبان لكم.
هيا. دونك كنبروجيكتيو واحد الفيسون باراليل، هما لي لوميير هنا باراليل، من بعد ما كيتجاوزو العدسة. دونك ابخي ايميرج لا لونتي، ملي كيتجاوزو العدسة كيتجمعو فواحد النقطة كيما كتشوفوهم كيتجمعو. دونك اون دي هاد النوع الاول ديال لا لونتي اللي تيكون عندها لي بورد مانس، وكتجمع الاشعه، تنقول بان سيتي لونتي كونفيرجونت، كنقول سيتي لونتي كونفيرجونت. هاد النوع الثاني ديال لا لونتي اللي كيدوز منها الفيسو باراليل، وشنو تيوقع عليه؟ كيتباعدو. كتشوفوا مثلا هنايا المساحه كيفاش دايره صغيره ما بين هاد الجوج، من بعد المساحه كبرات بين هاد جوج الاشعه. دونك شكون اللي خلاهم يتباعدو؟ هي هاد لا لونتي هادي. دونك اون دي كو سيت لونتي كي ابورد ايبي، يعني عندها حافه سميكه. اش كنقولوا عليها؟ انها تري بيان ديفيرجونت. دونك الاولى كونفيرجونت، الثانيه ديفيرجونت. مزيان. دونك نجيو لا كونكلوزيون ديالنا. دونك les lentilles à bord mince sont convergentes. Les lentilles à bord mince sont convergentes. Et les lentilles à bord épais sont divergentes. يعني هذه convergente هذه divergente. Convergente en arabe مجمعة، divergente en arabe مفرقة. troisièmement représentation conventionnelle، يعني باش نحنا نمثلو لا لونتي كنعطيوها واحد لا ريبريزونطاسيون كونفونسيونيل، يعني واحد التمثيل ديالها. دونك هذا الجدول هذا غيعطينا التمثيل. دونك عندنا برومييرمون لي لونتي كونفيرجونت، دوزيامون لي لونتي ديفيرجونت. لا لونتي كونفيرجونت كنمثلها بهذا السهم هذا كما كتشوفوا. دونك هذا السهم، سهم الفوق سهم لتحت غير مرتبطين، هذه هو التمثيل ديال لا لونتي كونفيرجونت اللي عندها لي بورد مانس، كونفيرجونت كنمثلوها بحال هكا. لا لونتي ديفيرجونت نفس الشيء، ولكن كنقلبوا الاسهم، دونك الاسهم داخلين. هذه هي لا لونتي ديفيرجونت اللي عندها لي بورد ايبي. دونك هذه كما كتشوفوا راس السهم تيكون رقيق يعني مانس، وهنا تيكون سميك يعني ديفيرجونت. وكنزيدو في التمثيل في لا ريبريزونطاسيون ديال لا لونتي كنزيدو هاد لاكس اوبتيك، هاد الخط هذا كنزيدوه كيتسمى لاكس اوبتيك بيربونديكولار على سيرفاس. وديك النقطه اللي كتقاطع فيها العدسه او لا لونتي مع لاكس اوبتيك كتسمى سونتر اوبتيك. سي تري فاسيل. ان شاء الله حنا في الدرس ديالنا on va concentrer sur les lentilles convergentes فقط، يعني غنركزوا فقط على لي لونتي كونفيرجونت. لما لي لونتي ديفيرجونت اللي كيهمنا فقط نعرفوا كيفاش كتمثل والتعريف ديالها. دونك دوزيامون كاركتيرستيك او بيان لي كاركتيرستيك ديال لونتي مانس بطبيعه الحال كونفيرجونت. دونك كنهضروا على لا لونتي مانس كونفيرجونت. premièrement le foyer principal image. le foyer principal دونك اهم حاجه كتعرف بها العدسه المجمعه هي ان عندها فوي ايماج، فوي برينسيبال ايماج، يعني البؤره الرئيسيه للصوره، Donc, expérience. Projetons un faisceau de lumière parallèle sur l'axe optique. Donc, c'est l'expérience. C'est le faisceau parallèle qui projette sur une lentille qui a bord mince, ça veut dire une lentille convergente. كنشوفوا بلي هذا الفيسو هذا كيتجمع في واحد النقطه، علاش؟ حيت هاد لا لونتي كونفيرجونت. هاد النقطه اللي كيتجمع فيها نجيو دابا لا ريبريزونطاسيون كونفونسيونيل. ها هي. دونك عندنا faisceau parallèle constitué par des rayons parallèles entre eux، يعني متكون من أشعة متوازية مع بعضها. من بعد ما يتجاوز هاد العدسة après émerge la lentille اللي هي une lentille convergente LC. كنشوفو بلي هاد لي ليمير او هاد لي غايون دو لا ليمير كيتقاطعوا في واحد النقطة. هاد النقطة هادي هي اللي كنسميوها فوي برينسيبال ايماج. هذيك النقطة كنرمزو لها باف بريم، اف ماجيسكول بريم. دونك هادي هي فوي برينسيبال ايماج. دونك اذا رجعنا مثلا المثال اللي هضرنا قبيله، هاد النقطة هادي هي فوي برينسيبال ايماج، هادي اف بريم. بالنسبه لا لونتي ديفيرجونت ما عندهاش فوي، اولا حنا ما غاديش ندرسوها بهذا المعنى في هاد السنه هادي ان شاء الله. طيب من بعد ما تعرفنا على فوي برينسيبال ايماج نجيو لي زوبسيرفاسيون ديالنا. اون اوبسيرف كو لو فيسو s'émerge à travers la lentille, il se converge en un point f'. يعني كنلاحظوا بان الحزمه بعد ما تجتاز هاد العدسة هذه تجتمع في نقطة واحدة اللي هي اف بريم.
qui appartient à l'axe optique principal. إذا هذه النقطة هذه appartient à l'axe يعني كتنتمي لهذا الأكس هذا اللي بالغوز كتنتمي اللي هو l'axe principal optique. On appelle ce point le foyer principal image. La lentille convergente possède aussi un foyer principal objet noté f' qui appartient à l'axe optique principal. Donc اي لونتي كونفيرجونت عندها اف بريم اللي هي فوي ايماج عندها واحد البوان اخرى هنايا كتكون متماثله لهذيك البوان بارابور على لونتي يعني متماثله بالنسبه لهاد العدسه كتسمى فوي برينسيپال ديال لوبجي وكنرمزو ليه باف. Très bien. Donc نعاود la lentille convergente possède aussi un foyer principal objet noté F appartient à l'axe optique principal. F et F' sont symétriques à l'axe optique. Donc هاد النقطة F' اللي هي فوي إيماج وهاد النقطة اللي هي F فوي أوبجي متماثلين بالنسبة لهاد لا لونتي هادي يعني هاد المسافة هادي كتساوي هاد المسافة هادي يعني إلا كانت مثلا هنا 4 سنتيمتر حتى هنا كتكون 4 سنتيمتر دونك كاين واحد لا سيمتري اللي هي التماثل. دونك après avoir le foyer principal image le foyer principal objet donc غنمشيو la distance focale. La distance focale OF' de la lentille et la distance qui sépare le centre de la lentille ça veut dire le point O et son foyer اللي هو F' ou bien F نفس الوقت. La distance focale d'une lentille se note F minuscule ou F' a pour unité de mètre. Donc هاد la distance focale سمحولي هاد la distance focale هي المسافة ما بين le centre optique ديال la lentille و le foyer principal ديال l'image ou bien ou le foyer principal ديال l'objet على نفس هاد المسافة هادي هي la distance focale. donc هي F وهذه في نفس الوقت راه هي نفسها هي F. مزيان ولكن هاد F كما كتشوفوا كنرمزو عليها كنعبروا عليها بالمتر يعني مثلا ملي تكون عندي F ديال واحد لا لونتي إيكالا par exemple 4 سنتيمتر F مثلا إيكالا 4 سنتيمتر فاهمين خاصني نحولها ضروري للمتر خاصني ضروري نحولها للمتر مثلا هي 0,04 متر هذا كنعبر عليها. دونك هذه عندها وحدة عالمية اللي هي بالمتر. دونك لا ديستانس فوكال هي لا ديستانس entre le centre optique et le foyer principal d'image ou bien entre le centre optique et le foyer principal d'objet. Donc après avoir la distance focale et le foyer objet, le foyer image, on va passer à une autre grandeur physique qui s'appelle la divergence d'une lentille. La divergence d'une lentille est une grandeur physique notée C. Exprime la capacité d'une lentille à faire converger les faisceaux lumineux qu'elle reçoit. يعني la divergence d'une lentille c'est une grandeur physique يعني واحد المقدار فيزيائي نوتي C يعني رمز ديالها C exprime la capacité d'une lentille exprime la capacité des lentilles à faire converger les faisceaux lumineux يعني القدرة كتعني القدرة ديال العدسة على تجميع الأشعة. واش هاد العدسة كتجمع يعني الأشعة كتجمعها بزاف ولا شوية في مسافة قريبة ولا مسافة كبيرة. La divergence ديال لونتي هي l'inverse de sa distance focale يعني هي المقلوب ديال المسافة البؤرية كما كتشوفوا لا غولاسيون هنايا لا غولاسيون هنا تتكون بلي سي إيكالا 1 sur F. دونك المقلوب يعني قد ما كانت هاد اف هادي صغيرة قد ما السي كتكون كبيرة قد ما كانت اف كبيرة لا ديستانس فوكال قد ما السي غتكون قد ما كانت اف كبيرة قد ما السي غتكون صغيرة. مزيان دونك سي اللي هي لا فيرجونس كنرمزو ليها بهاد لا غولاس بهاد الوحدة العالمية اللي هي الديوبتري. هذا هو الرمز ديال الديوبتري هادي دلتا هذا رمز دلتا صغير تنقولو ديوبتري و اف اللي هي لا ديستانس فوكال كتكون بالمتر كما قلنا قبل. دونك نجيو هنايا لا فيرجونس ديال لونتي اوغمونت سي سا ديستانس فوكال ديموني يعني هاد سي امتى كتكون كبيره اذا كانت هاد اف هادي صغيره. علاش؟ لان قلنا انها لانفيرس اللي هي المقلوب. très bien remarque pour représenter la lentille il faut choisir une échelle convenable يعني الا بغينا نمثلو واحد العدسه خصنا نختار واحد السلم. المهم نرجعوا الان دوك العدسات اللي شفنا في الاول ديال الدرس اللي هما هادو
هادو. اذا الا جينا مثلا هادي كيفاش داير سونطخ ديالها، مثلا ايبي بزاف، وهذا سميك متوسط، وهذا مثلا صغير بزاف. المهم بالنسبه لهاد التروا لونتي، هاد الاولانيه هادي هي اللي عندها واحد لافيرجونس كبيره. علاش؟ لان عندها السمك ديالها كبير. هادي كتقدر تجمع الاشعه بزاف. يعني الا جينا نقارنو لافيرجونس ديال التروا لونتي كونفيرجونت، لونتي 1، لونتي 2، لونتي 3، on constate que la lentille 1 est plus converge que la lentille 2 et la lentille 3. يعني عندها واحد لافيرجونس كبيره. ملي كنقول عندها لافيرجونس كبيره هادي، يعني عندها لا ديستونس فوكال صغيره. علاش؟ لان قلنا بلي لا غولاسيون اونتر لافيرجونس et la distance focale est l'inverse. دونك هادشي اللي عندنا في الدرس فقط. ان شاء الله غادي نمر التمارين باش نعاود نشرح لكم اكثر ونتعرفوا على حوايج اخرين في التمارين ان شاء الله. يلا بسلامه، au revoir.